السلام عليكم البنات، مرحبا بكم ان شاء الله فيديو جديد. ها انتم كتشوفوا انا شاده واحد الضريس، ها هو كيجي على هذا الشكل البنات، كيجي زوين. حتى هذا العقيق باش خدمته لكم هذه المرة كريستال، ولكن هو بواحد الشكل جديد الصراحة مختلف. ها انتم كيجي زوين وكيضرب الشعه باين شوية مع سفر. مختلف بحال سداسي هو. مسدس، ماشي بحال ماشي بحال الكريستال العادي، فهمتوني؟ غنوريكم باش يزيدوا يفهموا. شوف ها انتم، هي هذيك هذا الكريستال العادي، ها هو نمره 3. شوفوا الاخر كي داير، شفتوه بحال طويل شوية، بحال طويل شوية. كيجي زوين. المهم وريه في ديك البواطه، راه فوق هذيك البواطه. شوف واش باين دابا، نكبو لكم فوق الابيض. شوفي دابا باين شوية وصافي. راه عرفتي مع داك ال brillant وداك اللمعان ديالو ما كيعمي، ما كيخليهش يبان مزيان مع الكاميرا. صبروا باش نوريكم الشكل ديال باين. دابا واضح. شتي كي داير؟ بحال سداسي، كيدور مع هذيك الوسط ديالو. كيجي زوين. المهم نبدا لكم بالجديد. ساهل بسيط البنات، واللي ما عندوش هذا العقيق هذا يدير بالكريستال. المهم الانسان يخدم باللي متوفر عنده، دائما نخدموا باللي هو عندنا. انا البنات انا راه حبكت الثوب ديالي عادي، ما ديوش على الالوان. المهم انا حبكت لكم على باش تجي واضحة، حيت داك خدمتو اللون في اللون ما غيجيش باين. غنجي هنا الاول وغادي نحزم البنات الخيط على هذا الشكل هذا. دائما البنات اللي بقاو يقولوا لي كتحزمي، انا كنحزم في الاخر، انا كنفيني بالبره في الخدمة ديالي كاملة. المهم ها انا حزمت عفوا الحرير. غنجي هنا نزيد الكروشيه هذا صغير، غندير عاوتاني هنا غرزه حشو عادية، وغنزيد حداها غرزه حشو. دائما البداية كنبغي ندير 3 ديال الغرز الحشو باش كتجيني الخدمة ما تكملش ليا من هنا من الجناب. المهم انا خدمت لكم بالوان مختلفة باش تجيكم باينة. غادي ندير 1 2 3 3 ديال الغرز حشو ديال السلسلة عفوا، وغنرجع هنا وغندير picot عادية. ها هي البنات، نزيد نوريها لكم باش تاكدوا. ها هي البنات picot عادية البنات، سهلة. ملي خدمناها غنخلي وحده ما غنخدمهاش، غنمشي للثانيه، العين الثانية على هذا الشكل هذا. انا هنا حاطه لكم جوج انواع ديال الكروشي. هذاك الكروشي اللي خدمت به ما كيدخلش وسط العقيقة. هنا غادي نجيب داك الكروشي رقم 12، ها هو اللي غادي نبقى ندير به هاد العقيقة الكبيرة، لانكم البنات راه عارفين المشاكل اللي ولينا كنلقاو ديال الكروشي. وغادي نخليو عاوتاني غرزه ما غنخدمهاش، غنمشي للثانيه. علاش؟ باش كنخلي قيمة عقيقة ما يجينيش هذا، ما تجينيش الخدمة ديالي مكمشه وما تجينيش مرخيه. ها نتوما دابا انا درت هذه وغادي ندير حداها غرزه حشو عادي. خصكم تتبعوا البنات هاد الطريقة. وغندير عاوتاني 1 2 3 3 السلسلة، وغنرجع هنايا في هاد غرزه حشو هادي اللي درنا، وغنخدم موراها جوج غرزه حشو في نفس المكان باش ديك نكبر هذيك ال picot ديالي. عاوتاني غنخلي وحده ما نخدمهاش وغنمشي للثانيه باش تجينا بحال دريس الراندا. دابا هنا ما غتلاحظوا غيجيكم الدريس غيجيكم زوين، ماشي كما وريتكم قبيلة اللون في اللون جا ما عاطيش واضح بزاف، ولكن هنا راكم غادي تفهموا. داكشي علاش درت لكم الوان مختلفة البنات. غادي نخلي عاوتاني عوينه ما نخدمهاش، غنمشي للثانيه على هذا الشكل هذا. نبدل دابا الكروشيه داك الرقيق اللي ما ولفتوش تخدموا به كيدير لكم في يديكم. عاوتاني 1 2 3، ولا داك الكروشي رقم 12 كيكون عندك الرويس رقيق كتخشي، خصك تحبكي بواحد غليظ بحال هكا الثوب عاد تخدمي بالرقيق، حيت الا جيتي تحبكي بهذاك الرقيق كيدير كيتهرس في البلاصة، يتهرس في البلاصة ما معاهش اللعب، فهمتوني؟ داكشي يكون شي تويب شوية قاصح غتحبكو. بالكروشي غليظ، تحاولوا تزيروا وتقاربوا الخدمة، ومن بعد عاد غادي تخدموا بداك الرقيق الا بغيتو تجيكم الخدمة مزيانه رقيقه كما شفتوا البنات. غنعاود 1 2 3 غرزه picot اللي كتكون مدوبله باش كتجي كبيرة البنات، كتجي زوينة على هذا الشكل هذا البنات، راه كتجي فنه. نجبد عاوتاني هاد العوينة نجيبها رقيقه. هانتوما البنات ندخل عاوتاني العقيقة ديالي، غنخلي قيمة العقيقة في الثوب. غنزيد عاوتاني هنا غرزه، تاكدي واش غيمشي عندهم، تاكدي واش يمشي، ما يلقى حتى واحد يمشي يطلب. غندير عاوتاني هاد ال picot. دابا انا كنصور وتنقول لاختي شوفي ولدي راه غيمشي يهبط ما يلقى حتى واحد. الدراري البنات راه كيشوفوك ملهيه، عرفتي تصوري غير تغفل عينك صافي مشاو. هانتوما البنات عقلتو على البنات على هاد الدري هذا، كنت كنجي نصور تيبقى يغوت بزاف les commentaires، سكتي بعدا ولادك عاد خدمي. واللي ما عندوش الدراري راه ما تيحسش بداك، حتى كتبغي ديري شي حاجة عاد تيوقفوا ما يبداو يغوتوا. هانتوما البنات هاد picot على هاد الشكل هذا كيجي الصراحة زوين هاد الدرس. المهم هذا هو الشكل ديالو البنات، شوفوا واش باين هاد العقيقة البنات، راه جا زوين بالعين المجردة، بالكاميرا جا شوية ما واضحش، جا زوين. هانتوما البنات غنزيد معكم وحده باش تشوفوا كما قلت لكم هاد العقيق والله الا جا خطير، راه غير مع التصوير ما عطاهش حقه الصراحة، جا زوين. المهم انا نزيد وحده، كنخلي دائما ملي كندير العقيقة كندير نخلي وحده، نزيد عفوا البنات على هاد الشكل هذا. نكمل لكم هاد الوحيدة هذه، غنجعل شي بركة، كنبغيش الفيديو يجي طويل. 2 3 سي عفوا 2 3 1 2. هانتوما هي انا كملتها، نكتفي بهذا القياس البنات. هانتوما كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي زوين. واضح. هانتوما البنات خاصني نسرحها باش تجيهم باينة. شفتوا باينة صافي البنات على هذا الشكل هذا. المهم يلا كنتمنى يعجبكم، نتلاقاو ان شاء الله.